هادو حوايجي قبل ما ندير التكميم، اجي نقيسوهم ونشوفوا كيفاش ولاو كيجيوني. اول حاجة قيست هاد la veste، شوفوا كيفاش ولات كتجيني. جاتني كبيرة بزاف، وانتم واخا نسدها غتبان كبيرة، خص تدار بحال هكا. نقيس لكم حاجة اخرى. عرفتوا هاد البيجامه كانت كتجيني مزيره بزاف، شوفوا دابا، شوف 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 هاي كاملة كامله، ها انتم شوف تريكوها OK، mais سروالها لا، حتى تريكوها كان كيجيني مزير، كان كيجيني بحال هكا، mais سروالها ما بقاش كيجي قدي. هاد الصايه كنت شريتها بالحلاوه، شوف يتخشى معايا واحد اخر، ها شوفوا كيف قداش ولات، شوف بغي تجي كسوه، تجي واعرة كسوه. اويلي هذا تيشيرت ولا جاني كسوه، شوف فات لي الركبة، شوف هذا كان كيجيني فوق من الركبة، كان كيجيني عامر، فهمتوا، شادو اللحم. هذا كان احسن سروال عندي، ما بقاش جا قدي، واخا نسدو. ها نتوما ها هي الصدفة ديالو، شوفوا كي ولا، اويلي على الشوهه. البنات شكون اللي عقل على التيشيرت كيفاش كان كيجيني؟ شوفوا دابا يدخل معايا واحد اخر، ها نتوما. هذا واحد السروال ديال ال survêt هو مابقاش كيجي، ها نتوما شوفوا، مع انه كان كيجيني مزير بزاف، راه مازال مخرخر حتى لتحت، ها نتوما كله، ها شفتوا كامل. قولوا لي واش نبقى نقيس معكم الحوايج اللي كنت كنلبس قبل من التكميم باش نشوفوا شحال نقصنا. صراحة هاد الحوايج معاهم شي ذكريات راه ما يمكنش.